والسلام على مولانا رسول الله. باسم جميع مكونات الدفاع الحسن الجديدي نرحب بالحضور، نرحب بالإطار الوطني سي عبد الرحيم طالب كما تعرفون، ونرحب بالصحافة المحلية والوطنية. كما كتعرفوا، البارحة كان عندنا اتفاق بالتراضي، انفصال مع الإطار الشابي. بهذه المناسبة نتقدم بالشكر الجزيل للإطار الشابي، مجموعة ديال المجهودات اللي دار، ما مشاتش من بعد les résultats كيف ما كنا كنتمناوها، كيف ما كنا مخططين ليها، وجا واحد الانفصال بالتراضي. وبهذه المناسبة باسم الأطر التقنية سواء اللي كانت معاه ولا المكتب المديري نتقدم جزيل الشكر للإطار الشابي والإخوان اللي كانوا معاه. الاختيار ديال السي عبد الرحيم طالب باش يتولى هاد المرحلة اللي بقات ديال les huit matchs غتكون كاين واحد العقد اللي ربطنا بطالب لغاية نهاية الموسم، قابل للتجديد لسنتين إضافيتين حتى نتسنى. السبب اللي عطينا للسي عبد الرحيم طالب باش يدخل دابا، لأن كما كتعرفوا à part هاد السنة وإعادة الفريق للسكة ديالو اللي كنعرفوها والسكة ديال التوهج اللي عشناها حتى مع السي عبد الرحيم طالب ما كان معنا، خاص إعادة الاستقرار ديال الفريق والصورة اللي كنعرفوها على الفريق الدفاع الحسن الجديدي اللي ماشي هي هذه المقابلات الأخيرة. والسي عبد الرحيم طالب عنده من تجربة، باش يكون في المهمة. والاختيار كانوا مجموعة ديال الاقتراحات اللي هي كثيرة كثيرة، mais هو ابن الدار كيعرف شنو اللي كاين وعنده من تجربة، وعندنا الثقة فيه باش يعطي الإضافة إن شاء الله، في هذه الفترة. بالنسبة للمدة كما قلنا، إلى غاية نهاية الموسم قابل للتجديد لسنتين، يعني كتولي سنتين ونصف. وجات هذا التوقيع علاش؟ لأن دفاع الحسن الجديد كما عرفتوا في السنوات الأخيرة ولا في هذه السنتين الأخيرتين بعد جائحة الكوفيد كانت مجموعة ديال التوجهات ديالنا في إطار النقص من العجز المالي اللي كان سبو لينا كوفيد. En même temps كان خصنا نحضروا نمينيميزيو المجموعة ديال les charges باش السنة المقبلة نكونوا سنة ديال السنة اللي ترجع الدفاع التوهج ديالها اللي كان عندنا في 2018 و 2019 و 2017. وهذه مناسبة للإطار طالب حتى هو باش يتعرف على التركيبة اللي عنده هنا ويعرف على من غنعولو في السنة المقبلة، وتكون عنده واحد الفترة ديال الاستئناس مع الفريق باش تكون ترتيبات السنة المقبلة على أحسن وجه. بلا ما نطول عليكم كثير، كما عرفتوا، عندنا la durée ديال هاد la conférence فيها 30 minutes، يعني من 3 ل 3 ونص إن شاء الله. نعطيو الكلمة للسي عبد الرحيم ومن بعد نشوفوا الإخوان بعض الأسئلة اللي تكون في هذا الاتجاه باش نحاولوا باش تكونوا الساعة 3 ونص نكونوا إن شاء الله سالينا، لأن كاينة حصة التدريب دابا اللي غتكون الساعة 3 ونصف. نعطيو الكلمة للسي عبد الرحيم ومن بعد ندوزو للإخوان الصحافة. واحد ال litige اللي كان مع السي عبد الرحيم الطالب، مجموعة ديال ال litiges اللي عندنا، مع مجموعة ديال اللاعبين، مجموعة ديال الأطر، والأسباب كانت معروفة وكانت واضحة، لأن كانت واحد الانهيار ديال الدعم أو لا واحد التغيير التغيير كان كبير على المستوى السياسة ديال الدعم للفريق الدفاع الحسن الجديد، سواء من المحتضر الرسمي سواء من طرف الجهات المسؤولة ولا les alentours. أنا كان اللي نقدر نأكد لكم، وبالمناسبة كنشكروا السيد العامل، كاينة مجهودات كبيرة على إعادة إرجاع الاتفاقيات على مدات اللي كتكون مدة، 5 سنوات من مجموعة déjà دابا تم في إطار اتفاقيات ثلاثية ديال الدعم اللي غتستافد منها الفرق المنضوية تحت الإقليم الجديدة، سواء مع المولاي عبد الله اللي كان déjà تبع الاتفاقية ولا مع الحوزية، قريب العاجل إن شاء الله مع بلدية الجديدة، وإن شاء الله المجلس الإقليمي في إعادة الدعم المباشر لهذه الفرق. إضافة كاينين امور اخرى اللي غتكون جد جد ايجابيه، اللي حنا ما كنتكلموش بزاف، ولا الظهور ديال جد ايجابية بما يخص السنة المقبله، الاستقرار المالي، باش غيكون واحد l'équilibre. منا غيكونوا حيدوا واحد مجموعة ديال les litiges اللي غيحيدوا على اساس جديدة معروفه، ما عمرها ما كتاخذ لشي واحد شي حاجة ديالو. تقدر تاخر، نقدروا نتاخروا باش نعطيو المستحقات، ولكن في الاخير الامانة كنعطيو المستحقات، سواء كنحلوها، كنديبلوكيوها من السيولة اللي عند الدفاع الحسن الجديدي او من الامور ديالنا الخاصة ومع الناس اللي معانا، سواء اللي في المكتب ولا قرابين، باش نحلوا. والاشارة الدفاع الحسن الجديد الا بقات كترولي في هاد les 2-3 ans وبقات في هاد المرتبة وبقات في هاد الشيء، c'est grâce لهاد الناس اللي كانوا معنا كيعاونونا، لان دوزنا واحد المحنة كبيره. انا بزاف كنسمعوا دابا الفلوس، تساؤل على الفلوس، فين هي الفلوس؟ حنا ما لقيناش هادي 3 سنين، لان تنقصت اكثر من 50 مليون ديال الدرهم تنقصت، و malgré ça بقينا كنكابروا باش نرجعوها هنا. mais السنة المقبلة ان شاء الله غير الخير، مجموعة الامور اللي خدامين فيها غيكون غير الخير ان شاء الله، que du positif، وان شاء الله que positif. من هو السؤال اللي جاوبتك على ديال litige. اسئلة اخرى، تفضل.